الجالكسي اس 9 واحتمالية لون جديد. أيضا نتكلم على شركة أبل، أرباح جدا كبيرة رغم أنهم ما باعوا جوالات كثير، نبغى نعرف كيف. أيضا حنتكلم على نظام الاي او اس وتحديثه الأخير ومشكلة في بعض الأجهزة قاعدة تواجهها، بالإضافة إلى على الاتفاقية الأخيرة اللي يمكن تصير بين أرامكو والفابت شركة الأم صاحبة جوجل، وإنشاء أكبر مقر تكنولوجي في المملكة العربية السعودية. خلينا نتابع سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وأهلا وسهلا في فقرة أخبار جديدة. أول شيء خلينا نضبط موضوع واحد على أساس إنه الناس ما تبدأ تعلق عليه لما نتكلم على التغريدة اللي حطيتها أثناء اجتماعي مع مجموعة من المؤثرين التقنيين مع وزير الاتصالات وتقنية المعلومات مع الوزير عبد الله السواحة. هذا الاجتماع كان يوم الخميس الماضي، ومن خلال الاجتماع أحد الأسئلة اللي سألناها مع الوزير اللي هي فيس تايم ليش مو شغالة في المملكة العربية السعودية. فبعدها جاء التوضيح، فتح جواله اللي مو من السعودية وشغل خدمة الفيس تايم، واتصل على واحد في الفيس تايم وقاعد نتكلم أنا وياه في فيس تايم في الاجتماع نفسه. فحطيت تغريدة، وهذه التغريدة أكون بكل صراحة يعني على ثقة وأعترف ما كانت أنسب أسلوب ينحط، فقلت فيس تايم شغال. المفروض اني افسر هذا، بس برجع للاجتماع يعني ناس مع الوزير، المفروض اني اجل التغريده، ولكن سبحان الله كتبت الموضوع وحطيته. وبعد الاجتماع شفت كميه التعليقات اللي جت. الموضوع جدا كبير وفيه له ابعاد جدا كثيره، من واجهه تقنيه على الفيس تايم ليش مو شغال، مين اللي حاجب الفيس تايم، فيس تايم شفت مرة ثانية حتى لك، وأيضا الوزارة هل هي حاجبة الفيس تايم ولا لا. قاعد أسوي تحريات من خلال كثير من الناس اللي أعرفهم سواء من شركة أبل، بعض الناس اللي أعرفهم من المشغلين، وأيضا أكيد باتصال مباشر مع الوزارة وهيئة الاتصالات وتقنية المعلومات، وفي محتوى من مو تقني بإذن واحد أحد بيطلع بكل شفافية، أبين أنا غلط أو أنا صح، وأيضا أبين الجهات والأشياء اللي وصلت لها من التحقيق. إلى الحين صدق الأشياء اللي قاعد أكتشفها أشياء جدا مثيرة، خاصة لما نتكلم على المواضيع اللي من أبل ومن المشغلين. في أمور ما هي بصح أبدا، فهذه كلها بتطلع بحلقة مو تقني، وأبغى رأيكم كلكم بما أنه مشاهدين up to date من المملكة ومن العراق ومصر وكثير من الدول العربية، كلهم على عيني وراسي. إذا أبغى أسألكم سؤال، لما نتكلم إذا خدمة الفيس تايم عندكم كم تستخدمها، كثير ولا شوي؟ إذا عندك جهاز أبل فتحط إيوة أو لا على أول خيارين. دحين نجي للناس اللي ما عندهم فيس تايم، المملكة العربية السعودية وأيضا نتكلم عن الإمارات. خدمة الفيس تايم من تتوقع اللي حاجبها في المملكة؟ هل تتوقع الوزارة أو الهيئة؟ الخيار الثاني تتوقع المشغلين نفسهم، أو تتوقع نفس شركة أبل؟ أبغى بس أعرف توقعاتكم عشان بعدين نروح للموضوع. المفاوضات وصلت لمرحلة متقدمة بين المملكة العربية السعودية وشركة الفابت اللي هي الشركة الأم لجوجل. المفاوضات هذه على أساس أنه في المملكة العربية السعودية يتم استحداث مركز كبير، مشروع ضخم يكون زي السيليكون فالي هنا موجود بين أرامكو وبين جوجل. المشروع هذا لجذب نفس القدرات الشبابية والتقنية وما التقنية، ويكون منبر جدا كبير. من الجانب السعودي عندنا ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع الأمير محمد بن سلمان هو اللي قاعد يقودها، وأيضا رئيس الفابت نفسه حق رئيس جوجل هم اللي قاعدين يتناقشوا في الموضوع، وإن شاء الله يصل إلى اتفاق قريبا. هذا شيء جدا جميل، لأنه أيضا عرفنا أن نفس شركة أمازون وشركة أبل كل الاثنين برضو قاعد يصير مفاوضات معهم بحيث يكونوا بشكل رسمي موجودين في المملكة العربية السعودية، جذب للاستثمارات وأيضا جذب للقدرات التقنية. ويمكن تلاقي وفود وجدا أشياء جميلة قاعدة تصير من مبدأ تقنيين عرب موجودين في هذه الأماكن وفي هذه الشركات في المملكة العربية السعودية. والله يسرها يا رب العالمين. والحين خلينا نرجع للأخبار، نروح على خبر الانستغرام. لما نتكلم على النصوص والخطوط وأكشنات أكثر أتاحتها انستغرام في منصة الانستغرام ستوري حقتها، تقدر تحط حركات أكثر على الستوري باستخدام الخطوط والفونتات. هذا شيء هم طوروه من وجود فقط نصوص على أساس أنهم يحاولوا يستحوذوا على مشاهدين ومتابعين ومستخدمين أكثر لإنستغرام ستوريز. في الحلقة الماضية تكلمنا على كمية النفايات اللي موجودة في القمر وتركوها كثير من المركبات الفضائية لما راحوا القمر وتركوها. هنا نجي للتعليقات اللي هي تهمني في هذا الخبر. تعليقات كثير من الناس كانت بين مؤيدة وبين نافية، لأنه بالفعل البشر راحوا للقمر. فهنا نجي لاستفتاء، هل بالفعل تتوقع أنه راحوا على القمر ولا لا؟ وهل أنت تتوقع أن هي بروباغندا، تمثيل صار؟ بعض الناس يعطوا الدليل بالعلم اللي كان يرفرف، كيف يرفرف العلم وما في هواء في القمر؟
وايضا بعض الناس يقول لا هذا الفوتج ملعوب فيه، الفيديو هذا ملعوب فيه، وايضا اشياء كثيره. الحين كان الصراع محتدم على وقتها بين الاتحاد السوفيتي وروسيا، وكان ايضا نتكلم عن الولايات المتحده الامريكيه مين يبغى يوصل القمر اول. ولما وصلت امريكا وسوت الفيديو هذاك او بالفعل نزلت على القمر، شوفوا الرايين، فبعدها خلاص الاتحاد السوفيتي امتنع على الموضوع. ولكن هنا نأكد انه كثير من اتصالاتنا وكثير من الاشياء اللي تصير عندنا GPS، جلوناس، كثير من الاقمار الصناعيه، التلفزيونات، الاشياء اللي احنا مباشره نشوفها زي قنوات الفضائيه، هذه كلها تجي من اقمار صناعيه موجوده في السماء، فهذه اقمار تروح للسماء. اما القمر شيء ثاني. هل بالفعل رحنا له ولا لا؟ تابعونا في التصويت وخلونا نسوي عليه برضو محتوى صح. أحد المتهمين في قضايا تهريب منتجات مزورة إلى الولايات المتحدة الأمريكية أقر واعترف في المحكمة أنه نعم أنا guilty، مذنب في هذا الذنب، أنه هربت أشياء. من الأشياء اللي هربها كثير منتجات من براندات عالمية سووا نسخ مقلدة منها وهربوها الولايات المتحدة الأمريكية. يقال أنه فقط منتجات أبل اللي قدر يهربها من آيفونات وآيبادات تابلتات دخلها على الولايات المتحدة الأمريكية أخذ أو جنت له حوالي 1.1 مليون دولار. فأكيد ننتظر قرار المحكمة، كان سنة بيعطوه السجن، ولكن كان يسوي هذا الموضوع على مدى 5 سنوات. فهنا نجي لأنه حتى في الولايات المتحدة الأمريكية كان في بعض الآيفونات تكون مزورة. ليش الآيفونات كان الاختيار عليها منه أنه يزورها زي كثير من المنتجات، الشنط والساعات والأشياء الغالية، كون إنها منتجات نوعية بشكل جدا كبير، معروف أنه لها قيمة عالية، وهذه القيمة العالية أيضا بنذكرها خبر تالي في خلال الأخبار. ولكن قبل خلينا نروح للشاومي. وشاومي قدرت تسوي أكبر نمو للمبيعات في تاريخها. هذا النمو أكبر من أحد السنوات اللي السنة اللي قبل، لما نتكلم عن عام 2016 وباعوا حوالي 50 مليون جهاز، في عام 2017 تقريبا 90 مليون جهاز وكسور، وهذه الأجهزة باعوها بشكل جدا كبير. نتكلم على نسبة النمو عملاقة، وشاومي تركز على السوق الصيني والهندي وبعض الأسواق الآسيوية، ولا تركز على المملكة العربية السعودية أو على الولايات المتحدة الأمريكية. ولما نشوف في الجدول اللي أمامنا عدد الأجهزة المباعة من كل من الشركات، نلاقي موجود مراكز كثيرة، ولكن لما نشوف شاومي حنلاحظ ان النمو حقهم ضخم. فهل حيصير الموضوع انه مستقبلا الشاومي بالفعل ينخاف منها ولا لا؟ يبينا ننتظر ونشوف. اللي يقدر على السوق الصيني والامريكي في المبيعات يوفر لهم منتجات، اكيد حيقدر على العالمية بشكل جدا كبير، ولكن ننتظر ونشوف. بعض السرعات ومقياس، نتكلم على سرعة الداونلود 6.2 ميجا بت في الثانية، والابلود 5.7 ميجا بت في الثانية، والليتنسي او نقدر نقول البينج حقها 62 ملي سكند. جيدة، الله يقويك يا رب ابو بكر، انجوي. مو الشيء الخرافي ولكن الشيء المتوازي نقدر نقول. نروح لواحد ثاني، 61 ميجا بت في الثانية، داونلود وابلود 16 ميجا بت في الثانية، ولكن الليتنسي شوية تتأخر، عندك 177 ملي سكند. الله يقويك يا محمد، واستمتع، انجوي. لما نتكلم على سرعة الداونلود هذه يعتبر شيء جدا رائع، واكيد 4G يعني. ونروح على مقياس في دويتشلاند، فنتكلم على 389 ميجا بت في الثانية داونلود، و24 ميجا بت في الثانية ابلود، و95 ملي سكند داونلود. احمد مصري ايش نقول؟ يبغى لها هذه، يبغى لها دمعه ولا شيء، بس توي عطست ترى قبل ما هذا من جد يفضل معي. الحمد لله، تقول يرحمكم الله. اوكي، 12.3 ميجا بت في الثانيه داونلود، وابلود اقل من ميجا بت في الثانيه، والليتنسي 110. الله يعينك يا ابو قاسم. ومن العراق 2.3 ميجا بت في الثانية داونلود، وابلود 6.1 ميجا بت في الثانية، ولكن الليتنسي مجنونة 24 ملي سكند. يمكن هذه من احسن الليتنسيات اللي جتنا من العراق نفسها. فعامر الله يعينك ويقويك في نفس الوقت. ما ادري هو انت تسوي ابلود لازم تلعب اونلاين جيم بتضبط، ما ادري شلون هذه بتضبط معك. هنا يبغانا بالفعل دقه حزينه، نتكلم على الياف بصريه باقه 20 ميجا بت في الثانيه، و24 ميجا بت في الثانيه داونلود، وابلود اقل من ميجا، وليتنسي 74. يعني كويسه من ناحيتين، ولكن الابلود عندك صعب. فالله يعينك يا ابو عادل. نبي واحد كذا نقول له الله يهنيك. عمان ما شاء الله 21 ميجا بت في الثانية داونلود، وابلود 4.7 ميجا بت في الثانية، والليتنسي 182. وهذا نتكلم على 20 ميجا بت في الثانية اللي هي باقته حقت الالياف،
وقاعد يجيك 21. هذه أول مرة أشوفها، يكون عندك السرعة 20 ويعطوك أكثر من سرعتك. هذه أول مرة أشوفها بصراحة، فالله يبارك لك يا رب العالمين. وحبايبنا من الأردن نتكلم على 19 ميجا بت في الثانية داونلود، وأبلود برضو أقل من ميجا بت في الثانية، والسرعة 76 ملي سكند. هذه كلها كانت مشاركات مقياس حقتكم تجارب التطبيق نفسه. بنحط لكم نفس الروابط حقت التطبيق، حملوها عندكم وجربوا نفس السرعات. في شيء اسمه وايت بوكس قاعدين كمان نضبطه مع مقياس عشان نقدر نشوف سرعات حقيقية، وبإذن الله بعطيكم خبر عليه مستقبلا. نيجي أيضا لاستفتاءين كانوا في الحلقة الماضية، ولما سألناكم تشوف أن تحديث iOS 11 كان مليء بالعيوب، 74% من اللي شاركوا في التصويت قالوا واجهت عيوب كثيرة، 20% نص نص، و5% أبدا. شخصيا إلى الحين ما واجهت عيوب كثيرة، ولكن 74% منكم قال أنه واجه عيوب كثيرة. أيضا نروح للسؤال الثاني، إيش منصة البث اللي ودكم فيها؟ 10% قالوا انستغرام، و85% قالوا يوتيوب. الحين دائما نواجه مشكلة في البث المباشر لما نكون مسافرين، إذا كان الفندق أو المكان اللي موجودين فيه ما في قدرة نت كويسة، بنحاول بنحرص، وبإذن الله بيتم البث مع أكثر الناس اللي جالهم تصويت. بالتأكيد نتكلم على صلاح حامد، أحمد بوعركي، وأيضا ما ننسى سلطان من Unlimited Tech. واكيد لما حبايبنا الثانيين موجودين معنا من التقنيين حيكونوا معنا خلال البث باذن واحد. في احد التسريبات نتكلم على الجالكسي S9 وتسريب الاغلفه الرسميه للS9 والS9 بلس. احد هذه الالوان كان اللون الموف، وفي العاده نفس الاغلفه ذي اللي تكون بالغلاف الشفاف هذا الامامي اللي شبه شفاف يكون مستوحى من نفس الالوان الحقيقيه للاجهزه. فاللون هذا اللون اللي هو الموف البنفسجي ذا، اذا صح التعبير انه لون ايضا حيكون موجود على نفس الاجهزه. ننتظر ونشوف. وايضا لما نتكلم على الامكانيات المضافة من الشاشة الأمامية اللي تسوي فك إغلاق الجوال، زي نفس السالفة اللي صارت 3D سكان اللي كانت موجودة في جوال الآيفون إكس، يبغانا نشوف هذه التبعات كلها. هنا نجي لموضوع جدا ضخم انتو طلبتوه، اللي هو البيكسل XL2 أو البيكسل XL، البيكسل 2 هو اللي عندنا. فنتكلم على الجوال هذا وقدرات التصوير اللي موجودة عليه، قدرات جدا روعة. وهنا نجي ل هل أحط 3 كاميرات أو كاميرتين أو كاميرا واحدة بتكون كفي؟ أنا ليش قلت كاميرتين وحطيت كذا شعار واحد مدري. فهنا نجي للP20 اللي المفروض يطلع في باريس، وهذا الجوال من شركة هواوي ب3 كاميرات خلفية. إيش الهدف من ال3 كاميرات؟ لما نوصل للمؤتمر ونكتشف الحقيقة ساعتها نعرف هل هي صح تنفع ولا لا. ولكن تخيلوا إنه جوال زي الجوجل بيكسل قدر يكسر بكاميرته كثير من جوالات السامسونج جالكسي S9 وصورته، قدر يكسر على الايفون اكس، قدر يكسر على الاتش تي سي، كثير جوالات على السوني قدر يكسرهم بطريقة التحليل وطريقة توضيح وتظبيط الصورة اللي هي الافتر بروسيسنج اللي تصير على بعد اخذ الصورة. فهنا نجي، هل بالفعل ازيد كاميرات ولا اضبط برمجيات؟ نبغانا ننتظر ونشوف. الحين نروح على مجموعة الأخبار من شركة أبل. تحديث ال 11.2.5. مع هذا التحديث حصل كثير من التحسينات، ولكن بعض المشاكل ظهرت. بعض ملاك الايفون 7 حصلوا انه يطلع لهم شعار او علامة No Service Available، انه ما في خدمة موجودة. هذه كانت في بعض الدول فقط، مش دول عربية مذكورة في الخبر ابدا، مذكورة انه في بعض الدول الاجنبية. ولكن صادفت انه لما كنت مع عبد الله الغفيص اللي هو احد التقنيين المؤثرين اللي كان معنا في اجتماع الوزير، جواله الايفون اكس كان ايضا يظهر له انه ما في سيرفيس. واخر كلام لما سألته قبل ما اصور هذه الحلقة، سألته انه هل ضبط معك حل الموضوع؟ قال لي سويت ريست، الفاكتوري ريست، ضبطت نوعا ما، بعدين صار خلل، بعدين ضبطت مرة ثانية نوعا ما، والى الحين الامور تمام يا فيصل الى قبل ما اسجل هذا الفيديو. فالفكرة انه هل يمكن ايضا يطلع هذا الخلل؟ ما ندري، يبغانا ننتظر ونشوف، لا نحكم الين ما يثبت شيء رسميا ونلاقيه بالفعل ظهر مع كثير من الناس. كل الاجهزة اللي حدثت تقريبا الايفون 7 وال8 وال8 بلس والايفون اكس، وايضا حدثت واحد 6s، فهذول كلهم الى الحين تمام مع تحديث 11.2.5. ايضا التابلت الاثنين اللي حدثتهم امور كلها تمام والحمد لله. ارباح شركة ابل صعدت عن ما يوازيها من السنة الماضية، ولكن مبيعات الايفون اكس ليست كما تتوقع. الحين مجموعة اخبار ذكرناها، منها خبر اساسي كان في قبل كم حلقة اللي ذكرته انه مبيعات ابل ومشكلة البيع اللي كان هذا التقرير يفيد انه في الصيف سيتم ايقاف الايفون اكس من التصنيع، يعني ما في شيء جديد ايفون اكس، زي ما صار 2014 مع الايفون 5C ووقفوا انتاجه. تتذكرون الايفون اللي ظهروا بلاستيك؟ ليش هذا الشيء يصير؟ لانه ما حقق المبيعات المرغوبة.
ليس بسبب السعر العالي، ولكن تحليلهم كان انه المبيعات، للتأكيد هذا الخبر يوضح انه المبيعات حسب الفيسكال يير الخاصة بأبل انه ما كانت متوقعة، ومنها طلع نقدر نقول تبعات الخبر التسريب حق التقرير اللي يمكن يوقفوا نفس الجيل الاول من الاكس ويبدا الجيل الثاني ب3 احجام، وهذا الشيء لسه ما احنا متاكدين منه، نهايه السنه يبان. ولكن نجي الحين للشيء اللي بالفعل يبين لك القدره الرهيبه في المبيعات عند ابل. الايفون اكس باعوا منه اقل حسب التقرير حق ابل، ولكن الربح كان اكبر بكثير بناء على مبيعات الايفون اكس. هذا يعني انه ربحهم في الجهاز اكبر من ربحهم في الموديلات الثانيه، ربحهم في الايفون اكس اكثر من ربحهم في الجوالات الثانيه، كون انه الجهاز الاساسي الفلاج شيب وبالفعل هو التوجه الجديد ونسخه نقدر نقول ال10 سنوات، شيء جدا كويس وممتاز وقدرة عالية. لما شركة تقدر تنزل لك جهاز وتحط لك فيه سعر أعلى شوي حيربحها أكثر، فالمبيعات ما كانت كما هو متوقع وما مخطط، ولكن الربح بالفعل زاد. فلما أعلنوا عن الربع الأول لعام 2018 وأرباحهم في الفيسكال يير الخاصة فيهم، بان انهم نعم ربحوا اكثر من موازاتها بالفيسكال يير اللي قبل، جاوا على التارجت بالضبط حسب ما هم كانوا مخططين. اذا عندنا خبرين، اول عدد المبيعات ليس كما توقعوا بالايفون اكس، كون حجم النمو السنوي اللي توقعوا له الاجهزه ما كان زي الشيء اللي يبغوه، ولكن لما نجي على الارباح، اذا الارباح جت بالفعل حسب ما هم توقعوا، لانه ربحهم كان كبير من الايفون اكس وغيره من الجوالات. كان عندك 3 جوالات تختار منها اخر السنه، مو 1 ولا 2، 3 تختار منهم من جوالات ابل الجديده. قدره جدا رهيبه في التسويق والتفكير، عندهم مخططات جدا رهيبه هذه الشركه. ونتكلم ايضا عن خبر ثاني من شركه ابل، الهوم بود، السماعه المخصصه للمنزل، المفروض تكون من شركه ابل وفيها سيري وفيها خدمات كثيره تقدر تستمتع فيها، منها الميوزك. لسه احنا السماعه ما شفناها، فنروح لاحد التقارير اللي توضح انه السماعه حتعطيك طرق مختلفه لسماع المحتوى الصوتي والتفاعل مع سيري، ولكن للاسف لن يكون ربطها في البلوتوث ممكنا، وايضا لن تعمل مع اجهزه الاندرويد، كون انه لاعداد السماعه تحتاج اقل شيء يكون معك ايفون بنظام تشغيلي iOS 11 اقل شيء. فهنا لما تيجي عندك اندرويد وتبغى تسوي اعدادات لنفس السماعه ما حتقدر. لو كان عندك مثلا خدمه الابل ميوزك على الاندرويد ما حتقدر تستمتع معها على البلوتوث من خلال السماعه. هذا الشيء يعني انه هم السماعه هذه حطوها في الايكو سيستم حقهم، في منظومتهم من ناحيه الاجهزه والتابلات والتابلتات وايضا الكمبيوترات. فهم المنتج هذا ايضا موجهين فيه محبين شركه ابل، محبين منتجاتهم. بنجيب المنتج اكيد من محبتنا في المنتجات وتجربتها، ونشوف بالفعل كيف الكفاءه حقت السماعه، وهي حتكون متوفره في الاسواق 9 فبراير، والطلب المسبق اصلا متاح في الموقع الامريكي وبعض المواقع الاخرى. واخر حاجه نتكلم على الاخبار. انتم الحين قاعدين تشوفوا حلقه الاخبار، وصلتوا لهذه الفتره، فالتصويت اللي امامكم فقط للي شاف الاخبار الى هذا الوقت. اذا انت شفتها لهذا الوقت قول نعم، اكيد الخيار الثاني حيكون ايضا نعم، لانه انت وصلت وشفتها لهذا الوقت، فهو نعم نعم. يعني عطنا الخيارين، نبغى نعرف نسبه وتناسب من اللي شافوا الحلقه كلهم على الموبايل، كم منهم وصل لهذا الجزء في الحلقه. اعرف انه نقدر نشوف هذا الموضوع من نفس الاناليتكس، ولكن نبغى نشوف بشكل حقيقي وتفاعلي منكم انتم. وايضا اذا تبي تحط لنا لايك، الله يعطيك العافيه يا رب العالمين. ونهايه الحلقه وكل حلقه، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.